السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في قناة صادق تيفي. يحكى أن فارا قال للأسد بثقة عالية: اسمح لي أيها الأسد أن أتكلم وأعطني الأمان. فقال له الأسد: تكلم أيها الفار الشجاع. قال الفار: أنا أستطيع أن أقتلك في غضون شهر. ضحك الأسد في استهزاء وقال له: أأنت أيها الفار؟ قال الفار: نعم، فقط أمهلني شهرا واحدا. قال الأسد: موافق، ولكن بعد شهر سوف أقتلك إن لم تقتلني. مرت الأيام. الأسبوع الأول ضحك الأسد، لكنه كان يرى في بعض أحلامه أن الفار فعلا يقتله، لكنه لم يأخذ الموضوع بجدية. الأسبوع الثاني بدأ الخوف يتغلغل إلى صدر الأسد. الأسبوع الثالث كان الخوف تمكن من الأسد وبدأ يحدث نفسه: ماذا لو كان كلام الفار صحيحا؟ الأسبوع الرابع كان الأسد مرعوبا مذعورا، وفي اليوم المترقب دخلت الحيوانات مع الفار على الأسد. وكم كانت المفاجأة كبيرة لما رأوا الأسد جثة هامدة. لقد علم الفار أن انتظار المصائب والتفكير فيها هو أشد قساوة على النفس. هل تعلم من هو الأسد؟ هو شخصيتك المهترئة التي من المفترض أن تكون قوية بإيمانها، والفار هو قلقك وخوفك من الأشياء مثل الوباء. الله يحفظنا وإياكم. لذلك استمتع بالحياة ولا تشغل نفسك بما هو آت، وركز في يومك الحالي وكن إيجابيا ومبادرا، وخذ بالأسباب الشرعية والطبية. العبرة: الوهم نصف الداء، والاطمئنان نصف الدواء، والصبر أول خطوات الشفاء. فما ظنكم برب العالمين؟ بارك الله في يومكم هذا وسائر أيامكم، وجزاكم الله خيرا في الدارين. فضلا وليس أمرا، لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس، وسووا لايك وشير المقطع مع أصحابكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.